المشاكل اللي تتزامن في فصل الصيف في السيارة. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا أول مشاكل تتزامن وتبدأ في فصل الصيف اللي هي بومبة البنزين، مبخر متاع البنزينة، حساس الكولو. كيف حساس الكولو؟ لأنه في فصل الصيف لما تزيد الحرارة واللي تبدأ الدائرة متاعه ضعيفة تبدأ تدير لنا في مشاكل. ونزيدها ان فلتر الهواء يتوسخ اكثر شيء، لان لما بتتحرك الريح بتنوض معاها التراب. ففصل الشتاء يعني قليل ما تتحرك، لان في جرة لما تبدا فيه مطر. فهنا فيه نصيحة. شنو النصيحة؟ النصيحة اللي هي تنظيف دائرة البنزين، تنظيف دائرة سامحوني، تنظيف دائرة الماء، تنظيف دائرة الماء، تنظيف الراداتوري، تغيير المية، بحيث انك انت باش تحافظ على سيارتك وتحافظ على محركك. فنقول لكم اللي يصلي على الحبيب المصطفى يربح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.